السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله لوغتوغراف كونسوليداسيون دعم صفحة رقم 20. الوحدة الأولى الأسبوعان الرابع والخامس اون افون لا سانكيام اني إلى الأمام المستوى الخامس. اوبجيكتيف الهدف كونسوليدي يعني ندعمو لوتيليزاسيون دي زاكسون الاستعمال ديال لي زاكسون. اورثوغراف كونسوليداسيون لي زاكسون هذا هو العنوان ديال الدرس اللي عندنا. j'observe et je découvre ألاحظ واكتشف. نقراو هاد الجمل هادو نفهموهم. لا فراز ا سي لا رونتري انه الدخول المدرسي tous les élèves جميع التلاميذ sont présents جميع التلاميذ حاضرين. c'est un jour de fête يعني انه يوم عيد يعني بالنسبه للتلاميذ يعني كيكونوا فرحانين في اليوم ديال الدخول المدرسي يعني بالنسبه لهم واحد اليوم ديال العيد او الاحتفال. ب حميد et son frère sont absents يعني حميد وخوه غائبين. دي امين على ماتريس يعني قال امين للاستاذه. لا فراس سي je prends mon goûter يعني انا كناخذ الكوتي ديالي اللومجه يعني داك اللي كنديو معاهم التلاميذ الاستراحه اللي داكشي اللي كيديو معاهم الاستراحه. je prends mon goûter dans la cour de récréation كناخذ اللومجه ديالي في الساحه ديال الاستراحه. نعاودو c'est la rentrée tous les élèves sont présents c'est un jour de fête. Hamid et son frère sont absents. Dit Amine à la maîtresse. Je prends mon goûter dans la cour de récréation. Je manipule et je réfléchis. Observe les lettres en couleur. Les lettres en couleur هما هاد الحروف هادو اللي عندنا ملونين. عندي هاد او اللي فوق منها هاد لاكسون هادي وهادي هاد الحروف اللي ملونين قالك نلاحظوهم. observe les lettres en couleur que remarques-tu ماذا تلاحظ. donc on remarque qu'il y a par exemple des traits يعني بحال كاين دي خطوط اولا واحد العناصر صغيره اللي هما موضوعين فوق هاد لا لتر. donc ممكن نكتبو il y a il y a des éléments كاينين واحد العناصر des éléments placés كاينين عناصر او نقدر نقولوا il y a des petits éléments يعني عناصر صغيره placés sur ces lettres يعني اللي موضوعين فوق هاد الحروف. كيف كنشوف هاد او وهاد او وهاد او وهاد او وهاد ا و اي وهاد الاو وهاد الاو وهاد الاو ايضا حتى هما كنشوف فوق منهم كاينه شي حاجه. شو كنسميو هادو كنسميوهم لي زاكسون. غادي نشوفها في سؤال ثاني. كومون ابيلتون سو بوتي élément placé sur ces lettres. شنو كنسميو هاد العناصر الصغيره اللي موضوعين فوق هاد الحروف هادو كنسميوهم دي زاكسون Est-ce que ces accents sont identiques واش هاد لي زاكسون هادو كاملين بحال اذا كيف ما كنشوفوا ماشي بحال هنا كنشوف واحد الاكسون غادي لهاد الجهه هنا كنشوف هاد الاكسون غادي لهاد الجهه وهذه عاوتاني غادي لهاد الجهه ماشي بحال هنا عاوتاني حتى هذه غادي لهاد الجهه هذه عندي هنايا هكذايا هذه ماشي غادي دايره بحال واحد الشابو عندي هنايا حتى هنايا كاين واحد الشابو هنايا اكسون غادي لهاد الجهه هنايا اكسون غادي لهاد الجهه ماشي بحال دونك اسكو سي زاكسون سون ايدونتيك واش هما بحال دوك لي زاكسون. اذا غادي نكتبو نو لا لي زاكسون
اكسون ديفيرون يعني مختلفين، ما عنديش اكسون وحده. سون ديفيرون يعني مختلفين. دابا غادي نشوفوا جو روتين، غادي نقراوها وفي نفس الوقت غادي نشرحوا وغادي نفهموا الدرس. l'accent est toujours placé sur les voyelles، يعني l'accent دائما كتكون موضوعه فوق لي فويال. شنو هما لي فويال اللي شفنا؟ كنعرفوا كان بان كاين ا، كاين او، كاين اي، كاين او، كاين او وكاين y، ولكن على اكسبسيون دو y، يعني هاد y هادي ما عمرها كتجي فوق منها اكسون، كيبقاو ليا غير a و e و i و u و o. l'accent est toujours placé sur les voyelles à l'exception du y، يعني باستثناء y ما عمرها كتجي فوق منها l'accent. Il existe 3 types d'accents، يعني هناك 3 الانواع ديال لي زاكسون غادي نشوفوهم. l'accent aigu، l'accent aigu comme dans école، يعني هذه كتسمى accent aigu. من خلال النطق راه كتبان accent aigu، انما كنقولش ايكول، لا كنقول ايكول، يعني هي غاديه لهاد الجهه، حتى النطق ديالها راه غادي لهاد الجهه. ايكول، ايكول، يعني نعاودوها ايكول، يعني كنديها لهاد الجهه، هذيك النطق ديالها كنرجعوا لهنايا ايكول، وهذه عاد كنديها هكايا. لاكسون غراف العكس ديالها كوم دون، هنايا عندي بير غاديه معاه، هي غاديه في هذا الاتجاه، شوف الاتجاه ديالها كي غادي، وحتى النطق ديالها غادي في هذا الاتجاه بير بير. لاكسون سيركونفلكس كوم دون فات، هاد فات عندي اكسون سيركونفلكس بحال شابو، حيت هي مشروكه يعني جايه ما بين هادي وما بين هادي، ما هي كنديروها فات هكايا، ما هي كنقولوا لها فات ما بيناتهم بجوج، فات فات، يعني ماشي كنطولوها فات بحال بير، لا كتجي في الوسط فات. بحال عندنا عاوتاني نقدروا نعطيو مثال اللي فيهم بجوج. مثلا غادي نقول الاف، الاف، هاد الاف هادي هادي كنقولها الاف، اذا هادي الاولى اللي كي غادي تكون هكذايا اي، وهادي لاف الاف، هادي جايه لهاد الجهه الاف، اذا هكذا باش كنفرقوا ما بيناتهم. هادي كنسميوها اكسون تيغو، وهادي اكسون غراف غاديه لهاد الجهه هادي، وهذيك اللي كتكون على شكل شابو كنسميها اكسون سيركونفلكس، كتكون في النطق ما بيناتهم. دابا ندوزو جو مونطرين، اتدرب. كلاس لي مو سولون لور تيب داكسون، غادي نرتبوا هاد الكلمات هادو على حساب النوع ديال لاكسون اللي فيهم. اذا نقراوهم بعدا عاد باش يبان لكم فين غادي يجيوني. اذا هذه كنقراها بوام، بوام، شوف لاكسون كي غاديه لهاد الجهه، بوام كنمشي مع لاكسون بوام. هذه عندي لاكسون جايه لهاد الجهه، اذا نرجعها لهاد الجهه. ديكتي، ديكتي من طولهاش، ديكتي. هنايا اتر ما بيناتهم بجوج، هنايا عندي لا غاديه لهاد الجهه نرجعها لهاد الجهه. اكرير، اكرير. هنايا ماتر، ما نقولش ماشي متر وماشي ماتر، ماتر. هنايا غاديه لهاد الجهه نمشيو معاها، فين ما كانت غاديه نمشيو معاها. كومبليت، كومبليت. اذا غادي نشوف عندي اكسون تيغو، اكسون تيغو هي اللي كتكون غاديه لهاد الجهه اليسار، اكسون سيركونفلكس اللي دايره بحال الشابو، اكسون غراف هي اللي غاديه اليمين. اذا نبداو بالاولى. اذا عندي بوام، بوام هذه اكسون غراف غادي نكتبوها هنايا. لاكسون غراف هي هذه اللي كتكون جايه لهاد الجهه، بوام. ديكتي اكسون تيغو غاديه لهاد الجهه، ديكتي. اتر هذه اللي فيها شابو راه ما خصناش نخطئوا فيها، راه فيها شابو، اكسون سيركونفلكس. écrire غادي نديروها هنا. mettre غادي نديروها هنا، اكسون سيركونفلكس. complète هنا بحال بوام، complète كنمشي لهاد الجهه، complète.
ندوزو لا كيسيون نيميرو 5 كومبليت افيك لاكسون كي كونفيان. هنايا غادي نكملو بالاكسون المناسبه التي تناسب. نقراو بعدا هادو الكلمات وديك الساعات غادي يبان لكم تقدروا راسكم تصاوبوهم ومن بعد غادي تصحوا. اذا عندي هنايا ايتي هنايا تيت كولير hôpital gâteau mère. اذا اتي بجوجهم كنرجعهم لهنايا اتي ما كنطولهمش اتي تيت كنديرها اكسون سيركونفلكس ما بيناتهم بجوج كولير اكسون غراف. اذا هنا اكسون تيغو اكسون سيركونفلكس هنا اكسون غراف. اتي هو الصف تيت هو الراس كولير الغضب اوبيتال هاد اوبيتال هادي كندير لها هاد اكسون سيركونفلكس فوق الاو. يعني من بعد غادي نبقاو نعرفوا الكلمات يعني مع الوقت كتبقاو تعرفوا الكلمات يعني هل اللي خصها اكسون سيركونفلكس كل وحده شنو خاصها. غاتو حتى هي كندير لها اكسون سيركونفلكس فوق الا. مير كندير لها اكسون غراف مير. دابا ندوزو je m'évalue mais l'accent qui convient là où il faut. يعني غادي توضع لاكسون المناسبه في المكان اللي خاصك ديرها فيه. غادي نقراو les élèves. اذا كما قلنا élève les élèves rangent les livres sur les étagères. غير من خلال السمع كتسمعها étagère. اذا هنايا عندي les élèves et lève. نديرو واحد هذه الاولى تيغو والثانيه غراف. élève range les livres sur les étagères. هذه غاديه هكذا حتى في النطق اي نديها هكذا étagère. les élèves range كيرتبوا الكتب فوق الرفوف. يعني التلاميذ كيرتبوا الكتب فوق الرفوف. ب لا بيبليوتيك كنطولها المكتبه. لا بيبليوتيك دو كارتيer est très ندير اكسون بجوجهم فيهم اكسون غراف. est très jolie يعني المكتبه ديال الحي جميله جدا. او سو تروف هاد او هادي اللي كتعني لي المكان باش كنفرقها ما بين هذيك او اللي كتعني الاختيار كنديروا لها اكسون هكذايا سور لو او سو تروف لا كلي. غير من خلال النطق شنو غادي نديروا لها كلي هكذا رضينا لها الجهه لا كلي ماشي لا كلي دو لا سال دي فيت خلاص كيف ما كتعرفوها كنديروا لها اكسون سيركونفلكس. où se trouve la clé de la salle des fêtes. يعني فين كاينه فين كاين الساروت ديال القاعه ديال الحفلات. دابا هنا دون ان مو pour chaque type d'accent. غادي نعطيو كلمه لكل نوع من ديال لاكسون. عندي اكسون تيغو هي اللي كيف ما قلنا كتجي لهاد الجهه اليسار. اذا بحال ان فيلو كنقولوش ان فيلو. اكسون سيركونفلكس بحال دي فيتمون ملابس. et accent grave comme père, le père. إذن هادو فقط كيبقاو امثله. لو بير كنديروا لها اكسون غراف غاديه لهاد الجهه حتى في النطق كنقولوا لو بير. ان فيلو دي فيتمون. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 20. الى حصه مقبله ان شاء الله. كنشكركم على المتابعة. إلى اللقاء.